اقول لا تكثر الهرج واخلص عليا، وش عندك نهج يمي؟ هو حضرتك هو البيت ده بيت الأستاذة طلقة عودة سالم أرشم أليكسي روديان يورسلاف زحزيح الديسمبر؟ بو والله انه طلقه اسمها كامل ما تعرفه، وانت حافظ سلسالها لسابع جد. انت من انت؟ أني شلبي عبد العال محمدين أبو العلي من بنك كوكب الشرق. ايه ونعم بي ونعم بي. هيه حياك الله يا شلبي. انا والله حسبت انك توزع جرايد، ما دريت انك من البنك. حنا من القوم اللي نقلط حقين الدراهم. تسلم يا أستاذ. بس هو أنا عندي سؤال بسيط كده، هو اشمعنى حضرتك ما قلتليش والنعم فيا وقلت والنعم فيك؟ هو أنا ابن البطة السودة؟ اقول تلايط وقل له وش عندك يا سنافي. هو كلامك نصه حلو كده ليه والنص التاني نفسك ترميه في الغسالة؟ هو انا جاي لك بخصوص اللي بيسموه ايه ده، الانذار للاخت طلقه عوده سالم. بحيك انت ما تعرف تقول اسمها لحاله، اللي بتقوله كله قلها الاول بس. قول الاول ده تلايط، بس ادينا هتلايط اهو وهقول لك انت مين بقى بخصوص ايه اجي واسلمك الورقه دي واتكل على الله. انا اخوها، وانت ما انت ماشي الين اعرف منك السالفه كاملت، وكان بها دراهم تقعد عندنا 3 ليالي معزز مكرم. 3 ليالي ومعزز ومكرم؟ بقول لك ايه انا مهيطشي. دامك من حقين الدراهم بطوفها، ما عليك زود. لا يا اخويا خلينا لك الزود مش عايزه. اخلص عليا وعلما الوريقاي هذه وش بها لقى وشك بهالعصا. الورقه دي فيها انذار للاخت طلقه. تدرونها على ويش؟ انا بقول لك اهو، عايز تستلمها اهلا وسهلا، مش عايز تستلمها نبقى نشوفك بقى في المحكمه. اعوذ بالله من وجهك، حتى شنوحك انت تدور المشاكل. خلاص جيب البرقية انا استلمها عنها. جيب يا الملوح. عبيد ابن حسن الطباع العقروبي ونعم بي، وانا بكره من الصبح ابنهق لها واقول لها على الموضوع كله. ضروري يا باشا، ضروري تروح لها الصبح. تسلم يا باشا.